الحصول على عصير البصل مشان الطيور. شاشة بيضة مثل ما انتم شايفين، شاشة بيضة، شاشة ناعمة كثير، بنحطها بصحن. بصلة مقشرة مبشرة بالجهة الناعمة. خلال فترة قياسية إن شاء الله بنحصل على عصير بصل 5 سم أو 54 سم مشان الطيور. طبعا هلا حصلنا على بصل مبشور. هلا بنضب الشاشية هاي هيك، وهي الكاس تفرجوا مثل ما انتم شايفين. ونفس الطريقة عصير الثوم. هلا حصلنا على هاي الكمية تطلع شيء بحدود 25 ل 30 ميلي، ممتازة بتكفي قدر منيح جيد جدا. خلال مدة قياسية حصلنا على عصير بصل بطريقة سريعة. بتمنى التوفيق للجميع.